اسمك؟ شو اسمك؟ طلبت اجازه انا منين اليوم. طلبت اجازه؟ من هذا السيد المعلم. شو اسمه؟ ها، ابو نداه. ابو نداء. انت شو اسمك؟ اني؟ ايه. انا اسمي جميل حماد. جميلة؟ إيه، من لواء الرمادي. من الرمادي. ايه. ايش قد بيا صف؟ ها؟ يا صف انت؟ والله يا ابو صف هذا الابتدائي. يا هو؟ صف الابتدائي. يا صف يعني؟ ما اعرفه، هو هذا الابتدائي يسمونه. انتم امية ولا كليه؟ لا، اني امية مو كليه. والله. زين، شنو انطونكم تدريس مالهم؟ والله انطتني هاي محاضرة وانطتني وانطتني هذا قالت تكتبي، يلا ما اعرف صرت غير هذا المجعمص. شنو مجعمص؟ هذا ابو ذويل وابو ذويل. ابو ذويل شنو؟ ما ادري هذا يسمونه فيه. ايه. وهاي الخمسة دويره. الدويره ايه. وانطتنا موضوع تعمصوا ما شلون؟ شو يسموه يمك هو هذا؟ شو اسمه؟ تعمصوا. تعمصوا شنو؟ تعمص لله ما شلون؟ واعتصموا بحبل الله؟ اي. شنو هو؟ معصوا معصوا. شلون؟ معصوا. واحد المساحة كلها شوف. شلون؟ اتمعصوا. شلون؟ اتمعصوا لله. اعتصموا. اتمعصوا لله الحبل اللي ما ادري شلون. ارجع ورا. ايه؟ مبين. يا موضوع شو اسمه؟ اتمعصوا. معصوا شنو؟ هاي مكتوبة بالدفتر. واعتصموا. ايه هي هاي. اعتصموا بحبل الله. ايه، اتمعصوا بحبل الله. بعد. والنبي الاخرى. شنطوش؟ والاخرى. شنو بعد شنطوش؟ هي هاي قرا حروف. ايه، وجرغافية. جغرافيا؟ ايه، وهاي الحروف. ايه. ايه، تحضير.